بسم الله الرحمن الرحيم. شايفين ده ايه؟ ده فلفل. بصوا الفلفل ده بارد على فكرة. هنعمله بطريقة حلوة خالص غير المخلل. يعني احنا مش هنخلله، بس هنعرف احنا هنعمله ازاي. دلوقتي هناخده هناخده تحت الحنفية وهنغسله حلو خالص. هنغسله الاول وبعد كده هقول لكم احنا هنعمل ايه. اهو غسلنا الفلفل وحطيناه في ميه في حله زي كده، وهنرفعه على البوتاجاز اهو. شايفين؟ رفعناه على البوتاجاز. ماشي، هنسيبه يغلي كده شويه كده وهقول لكم احنا هنعمل ايه. اهو هتاكلي حبه مخلل بعد نص ساعه بالظبط، هتاكلي منه. المخلل هتعمليه في ساعتها وبعد نص ساعه تاكلي منه. ماشي، هنشوفه وهيبقى اطعم كمان من اللي هو بتحطيه بتخليه على طول في الميه والملح على طول. ماشي، هنشوف مع بعض كده. بصي، مش هياخد معاكي اكتر من 3 دقايق على النار زي كده بعد الغلي. 3 دقايق بعد الغلي كده. اشوف، شايفين؟ اهو كده هنطفي عليه خالص. كده هتطفي عليه خالص وهتسيبيه لما يبرد، وهنرجع اقولك هتعملي ايه. او يصفي المية اللي فيه، هيفضل بالمية بتاعته كده، وهيفضل لغاية لما تبرد المية لوحدها كده مع نفسها يعني. هتسيبيه في المية بتاعته كده. ماشي، وهنرجع تاني اقولك احنا هنعمل ايه. بصوا اهو الفلفل استوى اهو، المية بردت فيه اهو. دي المية بتاعته دي، مش هنكب المية ولا نغيرها. هنيجي كده نروح حاطين شوية ملح كده اهو، هنملحه كده. هو في المية بتاعته بتاعت اللي هو اتغلى فيها. وبعدين بصوا هنعصر ايه، ليمون عليه بعد كده اهو. نعصر عليه ليمون كده، نعصر عليه ايه كمية حلوة يعني كده، يعني 3 4 ليمونات كده. ماشي اهو، نقلب فيه كده. ما تزوديش عليه في الغلية كده عشان ما يتهريش منك. بص هو ماسك نفسه ازاي، بصي ماسك نفسه ازاي اهو. هنقلبه كده وتسيبيه في الميه بتاعته، ما تشيلوش من الميه بتاعته عشان يشرب من الملح والليمون اللي احنا حطيناه. وبالهنا والشفا بقى، وادعيلي.